السلام عليكم ورحمة الله. البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ سمحوا لي على هذه الغيبة اللي هي طويلة صراحه. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ان شاء الله هذا الفيديو غادي نشارك معكم ماشي شي وصفه جديدة ان شاء الله ولا. المهم اليوم عندنا Oriflame، يعني غنشارك معكم منتوجات ديال Oriflame. الشركة ديال Oriflame هي الشركة العالمية اللي هي معروفة وغنيه عن التعريف البنات، الشركة اللي هي غزاله، الشركة اللي هي فارضه زعما فارضه الوجود ديالها 27 سنة في المغرب و65 عام او اكثر عبر العالم. المنتجات ديالها سحريه، طبيعيه، يعني تستعمليهم بكل اريحيه، ما تخافي انهم يديروا لك حتى شي حاجه، و efficace، يعني اي منتج خديتيه الا وانه تيصلح لديك الحاجه، سواء كان للبشره او للجسم او لا العناية بالشعر. منتجات Oriflame البنات، جيت نتقاسم معكم شي منتجات ديال اللي كاينين في سميتو في الكتالوج، هي منتجات اللي هي غزاله يا البنات. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم ونخليكم مع الصور ان شاء الله. ومن اليوم فصاعدا ان شاء الله غنبقى نبارطاجي معكم مجموعة من المنتجات، غنبارطاجي معكم المنتجات اللي هي استعملت ولقيت فيهم نتيجة ان شاء الله. غادي نبارطاجي معكم التجربة ديالي مع المنتجات و les gammes اللي كاينين، سواء كانوا ديال العناية بالشعر او العناية بالبشره او العناية بالجسم. المهم تحية لكم خالصه، ونخليكم مع تتمة الفيديو.